السلام عليكم خوتي، اليوم رايحين نركبوا les cales. Les cales شوفوا معايا هنا، كي نشوفوها منا شفتوا راهي داخله، نزيدو نشوفوها من شفتوها راهي تبان داخله، ها كي نشوفوها من بعيد ها تبان داخله صح. و même temps نلقاوها ثاني قريبه هنا le trait تاع freinage، ها موش بعيد بزاف يا ربي، كاين صبع هنا. ها هذه وحده. نزيدو نشوفوا l'arrière، l'arrière ثاني هاي تبان داخله، شفتوا معايا راهي تبان داخله، voilà تبان داخله. و même temps كون نجيو نشوفوها مع هذا ال bras اللي راه هنا راهي دقيس تقريبا دقيس. نزيدو نجيو ندخلو تحتها باش نفهمو مليح الوضعية كيفاش راهي هنا من تحت. شوفوا معايا هنا شفتوها كيف راهي قريبه، ها بينها وبين ال pneu ما كانش حاجة كبيرة. ها شفتوها يا جماعة. دوك نروحو نركبو les cales ونشوفو النتيجة من بعد. هكذاك خاوتي نجيو هنا نحتاجو وحده من هيه، كل واحد عنده 4 بالون، 1 2 3 4. غادي نجيبوها هنا voilà، نبداو ب l'avant، نزيدو نجيو منها ثاني 1 2 3 4 ونبداو. voilà شفتوها قبيل كيفاش كانت قريب تقيس هنا لداخل، لهذا دوك نعاودو نشوفو كيفاش تكون الخدمة، كيفاش راح تكون هنايا. نطفيو الضوء نحتاجوه من بعد. يلا يا جماعة، اللي عندك حبابك وعنده 406 partager ويجي معنا يستفاد معنا هنايا. هيا رواح oui صح، بسم الله. نطاكيو دوك نجيبو الحطبه تاع قبيل. اول حاجة واش قلنا، تبع معايا هنا. اول حاجة نطاكيو هذه نيطوايوها هكذاك. شوف ودوك نديرو فيها فيديو على la fac كي نخلصوها كيفاش تبان. voilà ولاو يبريو يا جماعة، شفتو كيفاه ولاو يا حاصره. ها الجماعة هادو راحوا رقدوا والله. يا ودي حنا قلنا في رمضان نعود نديرو معكم حلقات كيما هكذا مسلسل. راه جايكم رمضان يا جماعة، نعودو نديرو معكم مسلسل كيما هكذا. الله ربي يهديكم، تكبيس يا جماعة و partage، partage 14 برك يا حاصره. اكدوا لي على النقطة المهمة في الكاله، هاك تشوفي هذا هاي كاين هنا مع مقدا، كاينه واحد بالك واحد تقريبا واحد ال huit ولا 9 مليمتر هذه هنا، هاكم فاهمين؟ هاكم تشوفوا هذا لازم يدخل في الجونطه. الجماعة اللي راحت لل tour وما خدملكش هذا خارج يدخل في الجونطه، وما خدملكش هذا يدخل لهي في المايو، غير ما كان له تشريها عليه. خاطرش من بعد لو كانت تجيبها انت في ال plat، نشت اخرين يحكيو عليها قال لك ركبها في ال plat، هنا à plat ومنا à plat. هذه من بعد كي تعود à plat راح الضغط يولي لك على البالن برك، راح يولي الضغط كامل على البالن. قال لك والله غير bricole كيما يا والله غير في رمضان يولي الله يبارك. قال لك في زوج الله يبارك. تبع معايا وروحوا معايا، نروحوا نيطوايو ال disque، نروحوا نيطوايو المايو. هاك تشوفوا المايو كيفاش راه مزنجر، نعطيوه ثاني غسله ومسحه هكذاك يا جماعة. نروحوا نفروطيوه مليح، تبعوا معايا مليح. هاي بسم الله. voilà دركا في l'arrière نعطيوه غسله هكذا. نجيو معكم للمفيد يا جماعة. شوفوا معايا هنا، شفتوا كيفاه كان وكيفاه ولا. مونطيها بالبال، non non non. دوك تشوف تبع معايا. هكذا نيطواينا بلاصة المايو، نديرو شوية تاع graisse هنا، راكم فاهمين يا جماعة؟ نديرو شوية تاع graisse هنايا، voilà autour هكذا. voilà هذه هنا كنا لازمها تدخل forcée لهيه. على بالك هنا لو كان تعود محسوبة هنا صغيرة، من بعد تعود مش مكوليه مليح في ال disque، راح يولي مشكل عندك، تولي طوموبيل ممكن تهرب بيك، ممكن ما تحكمش بلاصتها في الطريق. لهذا يا جماعة، هذا باش نسونطريوه نحطوه في النص هكذا هكذا. اكد مع les boulons تاعك راهم قد قد. شوفوا معايا هنا، voilà زوج ضربات هنايا هكذا. او اذا ما دخلتش forcée هكذا غا c'est pas la peine، غير طبق. هنا هاي هذاك المايو، هذاك اللي راك تشوفيه هنا دخل، راه داخل في وسط، كيفاش نقولوا حنا، داخل لداخل، وهذا من بعد يدخل في الجونطه. فهمتوني كيفاش؟ ايوا دوكا راهي نقدروا نقولوا راه لازم هنا كي تركب لازم هنا يتعرفوا تشوفوا يكون مكولي هنايا، لازم يكون مكولي هكذاك يا جماعة. يلا دوك نركبوا الروندا ونشوفوا، تبعوا معايا مليح. voilà هكذا راني bon، نشوفوا voilà ça y est. هنا نركبوا ال pneu تاعنا. voilà كنجيبوا les boulons يكونوا طوال. و les boulons ها هما جماعة، اكدوا لي على les boulons لازم يكونوا طوال. شفتم كيفاش؟ شوف هذيك 6 ملم اللي زدناها حنا لازم نزيدوها في ال boulon. هذه هنا دوك تعيني شوية انا هذه parce que ما طيحتهاش قد قد، لازمنا نروحوا لها شوية هكذا. voilà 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 نلحقوها شوية. voilà كي نسيريو ما نسيريوش، لازم نسيريو هكذا ومن بعد هكذا. voilà شوية شوية باش ما نكرازيوش جهة على جهة. voilà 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 ça y est، هانا ركبناهم. دوك نحطوها على ال cric ونشوفو. نحطوها دوك نحطوها على ال cric ونديرو طلي. non non هذوك من بعد ندور عليهم رمزي. non non هذيك الاولى parce que كانت على ال cric ما نقدرش نسيريهم. هذيك كي عاد frein à main محكومة نسيريتها برك لحقتها، بصح دوك نولي ندور عليهم. شوفوا الفرق بين les goujons تاع الجونطا وبين تاع كي دير الكالا، شوفوا الفرق قد ما. ها اكدوا لي يا جماعة النقطة هذه. دوك نولي ليهم يوسف. ça y est شفتوا معايا هنا صح. دوك نروحوا نشوفوا واش كنا نشوفوا قبيل. الجماعة اللي كانت معنا هنا دوك تفهموا واش رانا نهضروا. تبعوا معايا هنا. بسم الله. اروح. دوك نديروا الطله من تحت. واش رايكم يا جماعة درك؟ هاي هاي شوفوا معايا درك، واش رايكم؟ ماشي هكذا خير؟ ها شتو هذوك راهي تبان، ها ماشي هكذا خير؟ راهي كانت نهار الاول كانت يا ربي تقريبا واحد 5 مليمتر، ودوك رانا في 2 سنتيمتر يا جماعة. شتو هكا راهي تبان دركا بعيدة. ça y est، وشوفوا ال pneu كما كنا نشوفوا فيه قبيل كيفاه ولا خرج. شوف درك الجماعة اللي كانت قبيل تشوف راه كان داخل بزاف، دركا ها شوف منا ويبان. ها شوف دوك هنا لازم نعاودو نديرو لهم بعد هذيك. شتو شوف شوف راه خارج. شوف ها دوك ال pneu l'avant رانا نشوفو فيه. ها شوفوا معايا ليه ال pneu l'avant رانا نشوفو فيه درك. ها راكم تشوفوا في ال pneu l'avant او خرج، قبيل كان ما يبانش. ودرك هنا لازمنا نديروا لها هذيك البلاستيكه اللي ديرها باش ما طيش الغرقه على l'arrière. انا بالك بنوات كيما هذو يهزوا الحجر، هذو البنوات اللي هما كيفاش نقولوا حنا quatre saisons يهزوا الحجر الرقيقة هذيك. لازمنا نديروا لها هذيك، تعرفوا هذيك اللي تجي هنا هذيك كي خرجوا على برا، لازم نديروا لها هذيك هنا باش ما تطيش الحجر ولا الغرقه مورانا. ça y est شوفوا معايا درك هنا وشوفوا هذيك مازال ما ركبناهاش. ها شوفوا la différence، واش رايكم يا جماعة؟ شوفوا la différence منها، هاي ما تبانش même pas، ها والله ما تبان. ها ال garde-boue voilà، ها ما تبانش. ها شوفوا معايا حتى نروح نطل عليها، ها حتى نروح نطل عليها. شوفوا كي نوقف منها دوك نروح نطل عليها. ها شوف هاي ما كانش، هانا طلينا عليها. شفتوا كيفاش؟ وشوفوا دوك نجيو لهذه منا بلا ما نطلوا عليها. ها هاي تبان. ها شوف ها هكذاك يا جماعة. même في l'avant الله يبارك ثاني ولات تبان فخامة يا جماعة. ها même في l'avant ولات تبان. ها oui، غير وجدوا رواحكم جماعة ال S3 وال GTD، راني جايكم، وجدوا رواحكم. شوفوا الكاله كيفاش ولات تبان منا الله يبارك. انا شيتهم في ال noir ما درتهمش في ال gris، شتا ولاو يبانوا دوكا خارجين الله يبارك. ها شوف شوف même في l'avant، دوك نشوفوا même في l'avant في l'arrière. شوف في l'arrière كيف رانا نشوفوا فيهم. ها شوف في l'avant في l'arrière، قبيل كنت كي نوقف منا ما نشوفوهمش. voilà قبيل كنا ما نشوفوهمش. اروح شوف زيد نعطيك الفكرة. شوفوا هنا، اروح شوف معايا هنا، شوف معايا هنا، هنا شوف هنا la distance هنايا، ها هي قد ما ولات. شوف la distance هنا قد ما ولات. هنا خويا كي تعود تسوق راك à l'aise. اروح تشوف نديك معايا تشوف la الاخرى، تشوف ال côté الاخر la distance. شوف معايا la distance تاع ال côté الاخر. دوك نخلعك الجماعة اللي كانت تقول normal. شوف معايا، شوف شوف شفت la distance هذه يرحم بابك تتسوقها هذه normal. شوف هذه تسوقها انت خاطر اخرى في السخانه ومركب زوج في l'arrière تكلاطي بيك les pneus في الطريق normal، ومن بعد تقول ضربوني بعين. شوف خطيك.